الو، اهلين حموده، انا عنده. انت متاكد انه هذا الزلمة رح يطلعني من الحالة اللي انا فيها؟ الله يسمع منك. بخلص من عنده وبحاكيك فورا. باي. أنا وحيد على 5 بنات، أهلي ماتوا، ما عندي لا أخوال ولا عموم. عم بشتغل بالنهار 3 شغلات، عم طخ مثل الكلب وما عم بلحق. عمري 35 سنة ولسه بدي 35 سنة لأمن حالي، بدي أتجوز. بس ما بقدر لأني طفران، لا كهرباء، لا بنزين، لا مازوت، برد. برد كتير كتير، وبضربها يمين بتجي شمال، ما عم بنام إلا بحب منوم. لك قالوا لي ما في غيرك، ما في غيرك. وردنا الآن هروب مختل عقليا من مشفى الأمراض النفسية وبحوزته كمية كبيرة من أدوية الزهزهة، ونهيب بالإخوة المواطنين إبلاغ السلطات فورا في حال مشاهدته.